5 أطعمة تخفف من السعال وتقي من نزلات البرد. أولاً، العسل، فهو له خصائص مضادة للبكتيريا والفيروسات تحارب التهابات الحلق. ثانياً، الزنجبيل، فهو يقلل من البلغم ويفتح المجاري التنفسية. ثالثاً، اليوسفي، فهو يقلل من شدة ومدة نزلات البرد. رابعاً، شوربة الدجاج، فهي تحتوي على أحماض أمينية مثل الكارنوسين التي تحفز الجهاز المناعي. خامساً، الثوم، فهو يحتوي على الأليسين، وهو مركب مضاد حيوي طبيعي قوي.